زي ما انت شفت كده، طريقة بسيطة جدا وسهلة جدا وبدون اي امكانيات تقدر من خلالها تعمل فيديو الى حد ما كويس. انا ما قلتش فيديو احترافي، لكن هو الى حد ما متوسط، ينفع انك تقدمه او انك تظهر من خلاله او انك ترفعه على اليوتيوب وتكسب منه فلوس عادي جدا. فانت مفيش حاجة عندك تخليك ما تبدأش. ابدأ حالا، اعمل فيديو بتاعك بدون اي امكانيات زي ما شفت النهاردة. كل الامكانيات المطلوبة منك الموبايل، وهو عندك وانت بتشوفني من خلاله حاليا تقدر تبدا بيه وتعمل فيديو زي اللي انت شفته حالا بالظبط واحسن كمان. المهم طبعا توصل فكرتك اللي انت عامل الفيديو علشانها اصلا. ده كل الموضوع، وده فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو واستفدت منه لايك الفيديو واشترك في القناه لو اول مره تشوفني، ونشوفك في الفيديو الجاي ان شاء الله.